أنذرت هيئة الصحة أبو ظبي 21 منشأة صحية خاصة في إمارة أبو ظبي بسبب مخالفاتها لأنظمة وقوانين العمل الصحي، كما صادرت وأتلفت أدوية وعدسات لاصقة منتهية الصلاحية، مع توقيف العديد من الموظفين الإداريين عن ممارسة مهنهم الطبية. وقال سعادة زيد السكسك مدير عام هيئة الصحة أبو ظبي إن الهدف من هذه القرارات ليس عقابا، وإنما مساعدة المنشآت الصحية على تصحيح أوضاعها والتقيد بضوابط وأنظمة العمل الصحي وفقا للنظم واللوائح الصحية بالإمارة، وذلك بهدف الارتقاء بالخدمات الصحية، مشيرا إلى أن الهيئة لا تلجأ إلى إغلاق المنشأة إلا في الحالات الخطيرة التي تهدد حياة الإنسان أو عند تكرار المخالفات الصغيرة التي يمكن تفاديها بقليل من الانضباط والالتزام بمعايير العمل المهني. وللحديث عن هذا الموضوع ينضم إلينا عبر الهاتف الدكتور جمال الكعبي، رئيس قسم تفتيش المنشآت العلاجية في هيئة الصحة أبو ظبي. دكتور جمال، بداية مساء الخير. مساء النور، مرحبا. جهد كبير تشكرون عليه. لو نتحدث عن الأسباب الرئيسة وراء اتخاذكم هذه الخطوة وهذه الإنذارات في هذا التوقيت. بداية اسمح لي أوجه شكر لفريق العمل التابع لعلوم الدار على المتابعة المستمرة والتنسيق الدائم. طبعا المخالفات اللي تم رصدها مؤخرا من قبل هيئة الصحة وتم الإعلان عنها اليوم مخالفات متدرجة. أنا يمكن ألخص لكم إياها في 4 مجموعات بالتحديد. طبعا المخالفات الأولى تتعلق بكيان المنشأة الصحية في إمارة أبو ظبي نفسها. على سبيل المثال وجدنا أحد الأطباء استخدم جزء من عيادته كسكن خاص، وهي مخالفة صريحة جدا. أيضا عندنا بالنسبة لوجود عيادة طبية غير مرخصة في أحد الفنادق. المجموعة الثانية كانت تتعلق بمخالفات الطاقم الطبي نفسه، فوجدنا أشخاص غير مرخصين يعملون في المراكز الطبية، بالإضافة إلى استخدام موظفين لا ينتمون أصلا إلى القطاع الصحي في إمارة أبو ظبي. على سبيل المثال عاملة تنظيف تعمل كفنية تعقيم، بالإضافة إلى كاتبة ملفات تعمل كمساعدة لطبيبة أسنان. نعم. المجموعة الثالثة كانت تتعلق بالممارسة الطبية نفسها ومخالفاتها. فأحد الصيدلانية وجدناها تصرف مضادات حيوية نعم بدون وصفة طبية، وهذا أمر مخالف وتم الإعلان والتحذير عنه مسبقا. نعم. أيضا الأطباء اللي قاموا بمنح إجازات طبية أو إجازات مرضية بدون توقيع الكشف نعم. على المرضى وعدم فتح ملفات، وفوق هذا متقاضين مبالغ مالية. أحد هؤلاء الأطباء منح 1047 إجازة خلال مدة 5 أشهر. نعم. المجموعة الرابعة الأخيرة اللي هي تتعلق بمخالفات المواد الطبية واللي ذكرتوها، اللي هي نعم. الأدوية منتهية الصلاحية. نعم دكتور جمال، كل الشكر لجهودكم وشكرا لانضمامك لنشرة علوم الدار. الدكتور جمال الكعبي، رئيس قسم تفتيش المنشآت العلاجية في هيئة الصحة أبو ظبي، شكرا جزيلا لك. حياك الله، مرحبا. وهذه وقفة مع